عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ هاد الفيديو هذا كنديرو مباشرة بعد الفيديو اللي درت ديال كيف تنظم فلوسك على مدى الشهر او السنه. فاللي بغى يعرف هاد الكتوبه هادو طريقه التنظيم رجع الفيديو اللي قبل من هذا، وراني حطيت كنت فيديو قبل منه. فدابا غادي نجي لكم واحد المشتريات شريتهم وحتى بديتهم قلت لا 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 خليني نشاركهم معكم. كي قلت لكم في الفيديو اللي قبل راني كنسجل في البيرو ديال ولدي، فما تدوش على هادشي اللي حاط. Anyway، نبداو الفيديو ديالنا وكنتمنى نلقاكم بهذا الفيديو في احسن الاحوال. هاد المشتريات هادو شريتهم من محل ديال كوريا، كوري، و سميتو Nature Republic Westfield، في Westfield في shopping center Nature Republic. هذا هو السمية ديالو، carte visite ديالو. ف كلشي naturel، ها هو مكتوبة لتحت. فكنبدا بال toner. الصراحة انا استعملته لقيته غزال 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 غزال، داكشي باش قلت نشاركو معكم. يعني جبتها لكم، انا نحلها، ها نتوما، هاي هاي ها نتوما شوفوا كي دايرة هاد ال toner هادي، غزاله بصراحة فاش كدير هاد وكلشي عادي، كلشي naturel، زعما ما فيهش مواد كيماوية بزاف. Bien sûr غتكون شي حاجة ولكن ماشي بزاف، فمزيانه للاستعمال. نتوما هذا ال toner هذا خديته بشي، اللي بغى يشري، هذا خديته بشي، je pense هذا خديته 31 يمكن، يعني 9000 ولا شي حاجة بحال هكذا. وموراه فاش كتغسل وجهك وداكشي كدير ال toner، كتمسح وجهك به، après كتجي كدير السيروم. هذا السيروم ديالهم غزال رائع. انا راه ما وريتكم هادشي حتى استعملته وعرفتو بلا غزال. شوفوا كي قاصح السيرو ديالو، كيبان لكم كيتحرك بشوية. هذا السيرو نوريكم هنا، هذه كيحيد النقط السوداء ولا اي حاجة في des marques، في des taches في الوجه ولا اي حاجة كيحيدها. ومن بعد ما كتغسلوا وجهكم كديروا ال toner، من بعد ال toner كديروا هذا السيروم، من بعد السيروم كديروا هذا ginseng royal silk. كتعرفوهم هما كيستعملوا جينسين بزاف. راه كنت وريتكم شنو هو الجينسين، واحد العشبه دايرة بحال سكينجبير. ها نتوما رائع الوجه رائع. انا نحلو قبالتكم، ها نتوما نوريكم بحال دابا هكذا. كنبداو بال toner، كدير ال toner هكذا هكا، كدير ال toner، نهبط شوية المكانة باش تبان لكم. كنديروا ال toner هكا، ال toner كينشف بوحديتو. كنشدو السيروم هكا، كنديرو هكا شوية السيروم، راه دار بزاف الصراحة اللي درت. كنديرو هكا السيروم، شفتوا، نخليها غير شي شوية على ما تشربوا شوية الجلدة. وكنديرو هذا voilà، كندهنو حتى هو للذات، كيبقى واحد اللمعان، واحد اللمعان في البشرة ديالك. شفتوا غسال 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 رائع. فقلت نشارك معكم هاد المنتجات هادو ديال كوريا، رائعين في الصراحة. انا راه المنتجات اللي كندير هنا راه ما كندعم حتى شي شركة ولا زعما مخلصة عليهم، لا لا ما عنديش انا داكشي. انا راه غير اللي شريته ولقيته مزيان وعجبني كنشاركو معكم. شفتوا كي كتبقى الجلدة. فقلت نشاركو معكم. هادو هما اللي بغى يوردريه ولا لقى فين يوردريه. هكا كي كيبانوا لكم البواطات ديالو. هذا ديال السيروم وهذا ديال هذاك الاخراني اللي كنديرو، وهذا ديال ال toner. Okay، وهاد العكارات هادو شريتهم، فقلت هما كيعجبني انا ديال شانيل. شانيل كيحمقني العكار عندهم. مشيت واخا شريته ما عجبنيش بزاف، لان la couleur فاش مشيت كانت عندي واحد la couleur زوينة كنت كنشريها من عندهم. فاش مشيت دابا خديت هاد la couleur هادي، ولكن ماشي la couleur اللي كتعجبني normalement باش نستعملها. نتوما شفتوا ثاني بان لكم هذا كيدير 38 ديال شانيل كوكو. هذا انا مولفه كنشري من عندهم، ولكن عندي شكل اخر. دابا مشيت شريت هذا، ولكن la couleur ما عجبتنيش بزاف. وخديت ديال كلارينس، ولكن ما شفتو ما كيدومش الصراحة. هانتوما ديال كلارينس نحطو هنا، هذا ديال كلارينس هانتوما، هذا ديال كلارينس. ونحاول نحل لكم ديال شانيل، شوفوا اللي عجباتو، اللي زعما بان زوين وبغى يشريه. المهم شاركت معكم غير المشتريات. هذا ديال شانيل تقريبا بحال، حيت هذا انا هاد les couleurs اللي كيعجبني، فتقريبا بحال، ولكن بان ليا كلارنس احسن من شانيل، ما نعرف انا بان لي هكذا. وانتم قولوا لي عاوتاني واش كلارنس احسن من شانيل ولا شانيل احسن من كلارنس. نزيد نهبط لكم الضو شي شوية باش يبان حسب ما يطيحليش هادشي. المهم بحال باش شاده داك الضو. هادو هما المشتريات اللي كنت شريت. دابا وليداتي مازالين في المدرسة، فقلت ندير معكم هذا الفيديو حيت ما كيبقاليش الوقت في الصراحة. جيت بكري من الخدمة، قلت ندير معكم هذا الفيديو نشارك معكم هاد المشتريات هادو، واللي عجباتو شي حاجة نيت نعطيه فكرة يشري اللي بغا. فنرجع نحط لكم هادو يبانوا لكم toner، وموراه كنديروا هاد الفيتامين هذا بحال السيروم، وعاد كنديروا هذا ال moisturizer. هذا moisturizer ديال ال day كيخلي la peau كتبري وكتبان بحال fraîche كي كنقولوا، فهمتي؟ فاش كتغسل وجهك وكيكون fraîche وكيكون فيه داك فيه كيبان بالله وجهك صحي، ماشي بحال وجهك كيبان تعبان وداكشي. فهادشي علاش كنشري انا هادو كيبينوا الوجه بلا fraîche في النهار وكيبان وجهك صحي. فدابا زدت عليه هذا السيروم وجبت ال toner. ولكن هاد المشتريات المنتوجات ديال كوريا بصراحة كيعجبوني بزاف، وهما كيستعملوا بزاف في المنتوجات ديالهم داكشي الطبيعي. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، كنتمنى يلقاكم في احسن الاحوال، واللي بقى معايا حتى لهاد الاخر الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعيل الجرس، وصيفطوا الفيديو ديالكم للاصدقاء ديالكم والاحباب باش كلشي يشوف هاد المنتوجات هادو ويستافد منهم. وكذلك خليو لي شي تعليق الا كان عندكم شي منتوجات حسن بغيتو نهضر لكم على شي منتوجات، سمعتوا شي منتوجات شي حد قال لكم راهم في انجلترا مزيانين بغيتو نسولكم عليهم، مرحبا والف مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.